تتفرج فيها في وسائل الاعلام، وهكا انت زدت عودتها نجيب، معناها 2 مليار. و400 الجمعة اللي فاتت دفعناها. اه يا سيدي، اللي ما تقالش للاسف، وما فهمتش علاش ما تقالش، 2 مليار دوات اللي دفعتها الترجي باش تعمل العقوبات، راهي دفعتها لها الجامعة التونسية لكرة القدم. اه يا سيدي، شدها عندك، ما تبداوش تقول له راهي هذه من الجهد بتاع الترجي ولا هي. كي العادة الجامعة التونسية لكرة القدم كيما عاونت النجم، كيما عاونت ال CSS، كيما عاونت ال club، وان شاء الله بقدره ربي، وهذا واجب ظهر لي باش تعاون الفرق الكبرى، راهي هي اللي سبقت. لا لا، مش صحيح، مش. هي الجامعة سبقت مبلغ 2 مليارات و400 للترجي الرياضي باش خلصت العقوبات نتاعها، وعادي جدا، خاطر الترجي باش ترجع عندها مشاركات افريقيه، هذيك تدخل فلوس ترجع بها، عندها جوارات يشاركوا في l'équipe nationale في الدورات الكبيرة ترجع بها، وهذا عادي. عليه حاشمين باش تقولوا. لا، مش صحيح، مش حاشمين، مش صحيح. لا، نحن مؤسسه. لا، صحيح، لا لا، معلوماتي ما تغلطش، لا، معلوماتي ما تغلطش. راهو كيما l'Étoile خذات، كيما ال CSS، كيما كذا، الجامعة التونسية وديع الجري هما اللي عطاو. ربي ينوب عليكم وتلموا الصواب. لا لا، لاباس، الحمد لله لاباس، فقراء ولكن سعداء، فقراء ولكن سعداء، ومحلاها الجمعيه. اغنياء ولكن سعداء، ودائما سعداء، اغنياء ودائما سعداء. لا، اغنياء ما معانا ساعات، راهو تشدوا الصف معانا قدام في الجامعه، راهو باش تاخذوا على الخطايا، راهو خلينا نكونوا. لا، ما فهمتش انا علاش ما فيهاش حشمه، راهو عادي جدا، في هذا جاري به العمل، علاش تخبيوا فيها الحكايه؟ مانيش نخبيو فيها، نحن مؤسسه، نحن مؤسسه. لا لا لا، من عند الجامعة راهو 2 مليارات خذيتوها من عند الجامعه. عندكم توا جمعتين، وتوا تحب نعطيك وقتها التوقيت وكيفاه تم الاتفاق، نعطيك زاد. يلا يا خويا، عندك ما تعلقوا على.